ما في داعي تطلقون النار، البيت فيه أطفال. كتر خيرك والله. مشاري، بتعتقد انك خدعتني؟ الخداع هذا طبعك، أنا لعبتك بأسلحتك. هلأ جاي رجال يسدوا عين الشمس وياكلوكن أكل. Sorry IT, but he paid with more. برافو أستون. إياد، مين هدول؟ وشو عم بيصير؟ خدي الأولاد وفوتي لجوا. IT لا تقاوم علشان عيالك. امسكوه. ماما تعال. لا الولاد إلي أخذهم مني. كان ياخذ الولد أول ما يخلق. مو صح، هدول أولادي أنا، أنا ربيتهم وأنا كبرتهم، هدول مو أولادك، أولادي أنا. بعرف انك بتحبيهم وبعرف انك منك مثله. اياد انسان طيب، ليش عم تسووا كل هالشي؟ شوفي هالسي دي بتعرفين زوجك على حقيقته.